3/3/2013، كتيبة جند الله للمهام الخاصة لواء الأنصار، اقتحام اطلع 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 مدرسة الشرطة. يلا يلا وراه. آخر معاقل العصابة الأسدية في خان العسل. الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد. تمشيط المباني، تمشيط المباني. جمال بدك تحييني جمال. يا ابو بكر، يا ابو بكر، عندك ابو نهار. تحميني، حط بالك ها، تحميني يا جماعة، انا حاول. على الحيط، على الحيط، على الحيط، على الحيط. واحد واقف هون، واحد واقف هون. جمال هون، هون واقف جمال هون. يا شباب الموجود يسلم حاله وهو بأمان. واقف هون قدي هون. شو واحد جوا هذا؟ تمشيط مدرسة الشرطة خان عسل. الله اكبر ولله الحمد. تمشيط مدرسة الشرطة. اثنين هون ينقي. ابو بكر، ابو بكر. جماعة بكر، ابو بكر. مبروك على فكرة، الف مبروك يا كرك. ابو بكر، ابو بكر، معك معك. ابو بكر معك. ايوه، قزم واحد وقزم اثنين وقوس واحد خالصين. خان العسل داخل مدرسة الشرطة. الله أكبر ولله الحمد. مجاهدي وأبطال الجيش الحر يقتحمون أوكار العصابة الأسدية في خان العسل. هذه هي مدرسة الشرطة. الله أكبر ولله الحمد. في شيء؟ تأكدوا يا شباب تحت الشيء يكون قايمين. بس بس. معك معك يا استاذ، معك. واحد اتصاب بالغرفة الثانية.